بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن التكست ترانسفورم. الموضوع جدا بسيط وسهل. أول إشي أنا في عندي هون محمد السيد، هتنتبه إنه حرف الإم هون كابيتال، وهون كمان كابيتال، والإي كمان كابيتال. لما أستخدم تكست ترانسفورم أبر كيس بحكي له إنه كل الأحرف بتصير كابيتال لتر، يعني أحرف كبيرة. طلع كيف؟ صارت كل الأحرف كابيتال لتر. إذا حكيت له تكست ترانسفورم لور كيس، يعني كل الأحرف تصير إيش؟ أحرف صغيرة. لور كيس يعني أحرف صغيرة. إذا حكيت له تكست ترانسفورم كابيتالايز، معناته إنه أول حرف من كل كلمة كابيتال لتر. أول حرف من كل كلمة كابيتال لتر. هي الإم كابيتال وهي الإي كابيتال. الموضوع سهل صح؟ تعالوا نطبقه مع بعض عشان نتأكد إنه توصل الفكرة 100%. أنشأت لك هنا فولدر جديد سميته 6 تكست ترانسفورم، وفي عندنا اندكس، في عندنا مين، وفي عندنا H1 بداخل المين، وفي عندنا ستايل. وأكيد طبعا رابط لك الستايل مع الاندكس. بدنا نشتغل هسه على H1. راح أجي على الستايل وأحكي له هنا H1، هاي كل براكت. بدي أحكي له تكست ترانسفورم، وبدي أحكي له هنا لور كيس. لور كيس إنه كل الأحرف شو مالها؟ صغيرة. أبر كيس الأحرف كلها تصير كابيتال لتر. ممتاز. كابيتالايز شو بيصير؟ أول حرف من كل كلمة كابيتال. وهي هاي فكرة التكست ترانسفورم. الموضوع جدا بسيط وسهل. بدي أضيف لك هنا دوكيومنتيشن سريعة. هي الأبر كيس إنه كل حرف كابيتال لتر، لور كيس كل الأحرف صغيرة، كابيتالايز إنه أول حرف من كل كلمة كابيتال لتر. أتمنى كانت الفكرة واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.